سمير مكفى معكم، وبعد في 4 ألعاب. يا ماما يا ماما، بس قطعنا نص الشوط وبعد في نص الثاني. خلينا نتذكر أنا وياكم السكورات. بنت الأمورة وسمرة يا سمرة. سمرة يا سمرة 4 علامات زقفة لإلهم، والبنت الأمورة كيف علامة؟ ما نحن هن عندهم policy هون جديدة على العلامة؟ ايه، لأنه كل ما بنجاوب جواب يسحبوا لنا ربع على نص علامة لورا. بس نجاوب صح ربع علامة لقدام، غلط بيسحبوا علامتين لورا. أنا هيك حاسة. خلينا نشوف إذا باللعبة الخامسة حتكون بنت الأمورة أمورة. okay. لعبتنا الخامسة كلام وعنوان. أنا رح أعطيكم مرادف لعنوان الغنية وأنتم لازم تعرفوا شو هي الغنية، okay؟ okay. يلا. الغنية بتقول، أو العنوان الغنية بيقول: ما تعصب، روق، خليك cool، خلي مزاجك رايق. برافو. هلا نص، صار معنا نص. البنت الأمورة عم بتقول كسرتوا الواحد، حطوا علامة. مغلطين. نص نص، صاروا نص مخرج. ركزي معي تتربحي هالغنية. اخدين موقف الواحد، اخدين موقف، ما حيغيروا العلامة. الأغنية الثانية بتقول: ما في حدا قد بالعالم بحسلك هالشعور، ما حدا بيعشقك هالقد. موسى، أكثر شيء بيعبدك وبحبك هو أنا. تأمريني. شو رامز؟ أنا بعشقك. أنا بعشقك. لا، فينا نقول بعد، فيك تقولي بعد شيء زيادة؟ بتعرف شو الغنية؟ ما في بالعالم قد محبتي إلك. بحبك قد الكون. ما رح اعمل شيء، انا قايم اعطيكي بوسه، هيدا اللي عم فكر فيه، مش عم فكر بابا. okay، ليش لا؟ تفضل. sorry شباب. لا يعطينا غنية. بس عينك. حدا عرف الغنية؟ أنا بعشقك أنا. لا أنا بعشقك. لا الغنية. ما حدا ربح، والغنية بتقول أنا أكثر واحد بحبك. أنا أكثر واحد بحبك. كانت على راس لساني. الأغنية بتقول: سمعنا شي، اطربنا، بدي اسمع هالصوت، شي غنية، مقطع صغير بس، سمعنا شي، ملحم بركات. شو هي؟ اطربنا، ملحم بركات، بدي اسمع هالصوت، سمعني، ما تغني لي كثير، غني، برافو، غني لي، غني لي بعد شوي، غني لي غني لي وخد عيني، غني لي شوي شوي، غني لي وخد عيني، غني لي وخد عيني. وإلي وإلي، زقفة لإلهم. والأغنية الرابعة، أروع شيء مش منظر الشمس، أحلى شيء لما يبين مضوي بالليل. حلف القمر. لا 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 لا. منظره لما يطل. شو خص الشمس بالقمر؟ كيف ببلش يظهر؟ رامز. لا. الزهور. غيبي يا شمس. غيبي يا شمس، غيبي. بدكم تكبسوا، ما تنسوا تكبسوا على الزر. أرزة. عم نكبس. زهور القمر. غيبي يا شمس غيبي. لا، لا. مش الشمس. القمر. القمر. زهور القمر. برافو. ما كنت كابس أنا. بلا بلا. لا لا لا. ما أنا كنت كابس. لا. لا لا، واحدة بواحدة. الأغنية، برافو أرزة، لأنه هو كبس ما كبس على الزر، بس قال الجواب. نقلت الواحد لعندك اصطفل. شوف شو بدنا نعمل فيه. الأغنية الأخيرة بتقول إن شاء الله بموت. أنا بكره إسرائيل. إن شاء الله لا، إن شاء الله بموت. تفني. سلامة قلبك. جيب المجرفة وطمني. هيدي تمرين. كفني وغسلني وزتني تحت الأرض. شو هاد؟ شو يا حفار يا حفار. لا. بعد واحد كثير هيك. الأغنية لعلاء زلزلة. ريت تقبرني. برافو. تقبرني تقبرني حبيبي تقبرني صدقني تقبرني حبيبي تقبرني. نعم. ولهلا رح نشوف score قد ايه صرتوا مسجلين. البنت الأمورة. لا. لا مش معقول، مش لا. علامتين. في شيء صاير عجيبة. ايه في شيء متغير. وسمرة يا سمرة علامتين. fair. خلينا ننتقل للعبتنا السادسة. لعبتنا السادسة مين قبل؟ أنا رح أقول لكم اسم شخصيتين، أنتم لازم تعرفوا مين إجا قبل الثاني من خلال مهنته خلال التاريخ. okay؟ okay. رح نبدأ مع أول شخصيتين، السيدة صباح أو السيدة فيروز؟ أكيد صباح. برافو رامز. طولنا بعمرها يعني، أكيد قبل. أسرع شيء. ثاني شخصيتين، مارادونا أو بيليه؟ بيليه. برافو. شو ذكية. ثالث شخصيتين، محمد عبد الوهاب أو بليغ حمدي؟ أرزق. محمد عبد الوهاب أكيد. برافو موسى، برافو كمان. برافو موسى. أنا عم بعطيها الأجوبة من تحت. ليك صار عندنا trois. ايه عم بطل في نحن جيلبرت زوين أو غنوة جلول؟ غنوة جلول. نحن. ايه غنوة جلول. برافو. شو هالانجريد؟ برافو. واخر شخصيتين، ستالين او لينين؟ اكيد لينين قبل. برافو. nice. خلينا نشوف نتيجة هاللعبة. سمرة يا سمرة 3، والبنت الأمورة علامتين. مهم انه مش علامة. كثير نحن على برافو موسى. وقبل ما نتوقف مع break، انجريد تفضلي. يا Why would you be down, down, down? no, no, no. Without love, well, Illinois was Central and the South is Santa Fe. Gotta keep on pushing my world, 'cause you know that running love without love. Why would you be down? Na, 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 no. Without love. Without love. Without love. Why would you be right now?